السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ جايكم حلقة جديدة، ان شاء الله تعجبكم. طبعا اليوم جايكم بلعبة Rocket League، ما اعرف اقولها صراحة، Rocket League الجوال. شباب، هاي لعبة Rocket League الجوال حلوة. طبعا جولين، شلون سيارات ونلعب طوبة وشلون ما شلون، يعني تعرفونها انتو. المهم شبكة راحت وماشي جاهة، شبكة راحت وماشي جاهة. طفت الكهرباء، شنو ما جتي. هلي، ارحب بابا ارحب. هسه نطب هذول ذول ذول ذول، يلا هسه ايه، يلا مقابل ذول، هذا مقابل سوي الواحد. يلا يلا سويها، يلا بس خلي واحد يحرك. ايه يلا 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 يلا. قاعد اصور، خليني قاعد اصور، قاعد اصور. يلا يلا هلا، شوف بس كتبت بدأ. بسم الله، يا الله. شوف شباب، هاي لعبة خلاص، 3 ضد 3، 2 ضد 2، 1 ضد 1. بعد ما ألعب اليوم خلينا شوف. تعالوا تعالوا مني، عافية. بس ما تتقدم خير. لك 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 لك. بعدتي. شوف شوف شوف، واحد، شنو؟ والله قبل مو قدام، انا double، ما ضربنا double. خرب اني صار خل boost او اسوي boost بعيد، boost علي. راح يقولون علينا. شباب، انتو شفتوها شلون طبت يعني. خلينا ناخذ boost، خلينا boost. لو تخاف تقولون هاي جول، على اساس نسوي احد حركة. شباب تحملون، شوف نجمت طيب، نجمت. يلا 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 يلا، دخلت جول. سوي انخدعت. جول جول جول. دوس شباب، بقى بس واحد يجوز، يجوز بقى بس واحد. لا، بقى واحد واحد، زين، واحد واحد. ابتعدي ابتعدي عن جولي. هرب عني، تعال. زين جاي. لا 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 لا، شلون هي؟ هاي جاب علي، هو هذا جاب علي. خرب اني. تعال يلا تعالي. شوف شوف عبرتها من فوق. عمي لاعب اصلا، اني يجيب لعبها بي. شفت شباب؟ هو رجال يا ما يدعم نفسي. هسه حيقدمها باو. ها شباب، شفتوا شلون ضربني؟ ها تقولون هسه. والله وينك؟ عربة اني شباب اريدكم تجيبون مشاهدات وال like. اقف، اي رجعها في ورا. خبرنا يا صدينا. عرب اني. تجي، خل تجي، يلا. والله تالي ماشي بعد هاي الطوبة. اركض، boost boost boost. طبعا ما خليت شوف شباب، لا الله شنو اني شباب تشلع قلب، مرات صعبة، مرات ما انترنت. اذا ماكو انترنت يا شباب لا تتوقعون تعرفون تلعبون ابد. متأكد ولا أصدقاء؟ هذول اثنيناتهم يلعبون، أخوان قصدي، هذول صغار أخوان. شكو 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 شكو. بس هاي قبل هذا الجول لك ليش؟ بس خلينا نقول هاي الجول. واحد يقول يا شباب أتمنى يعجبكم مقطع الفيديو، وأتمنى تضغطون زر اللايك، وأتمنى توصلون المشاهدة، وأتمنى كل شي بكلاشي، ولايك، تعليق، اشتراك. شباب أتمنى تتابعوني، وأهم شي شباب إذا واحد اشترك تدوسون الجرس، هاي أهم شي. يلا مع السلامة شباب.